السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي افكار بسيطة مع سومه. اليوم غادي نحضروا المقارونيه او المعكرونه مقلية، كتجي مقرمشه ورائعة، كتجي على شكل مملحات متبله وكتجي واعرة في المذاق، كتعجب الوليدات الصغار بزاف. اول حاجة غادي نحتاجو في المقادير عندنا المقارونيه او المعكرونه. هنا استعملت غير كمية اللي هي قليله، يعني الكمية ديال شخص واحد. وعندي الزيت، غنحتاج الزيت وغنحتاج الملح وغنحتاج حتى التوابل. بالنسبة للتوابل غنحتاج الابزار وغادي نحتاج الفلفل الحار. وهنا كنت ضفتها الماء وشوية ديال الملحة وضفتها تسلق. من بعد ما تسلقات ليا خليتها حتى تسقطرات مزيان ونشفات من الماء ديالها. عاد هنايا ضفت شوية ديال الزيت، ماشي بزاف باش ما تجيش فيها بزاف ديال الزيت. ضفت شوية ديال الزيت وخليته حتى سخن، ومن بعد قليتها عادي. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، والوصفه سهلة وبسيطة وما كتاخذش بزاف ديال الوقت. كنتمنى فيديو اليوم ينال اعجابكم، وما تنساوش دعمي ب like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.